السلام عليكم، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم toujours la boutique ماسيل، مركز تجاري المنار، تيبازا. Bon، بسم الله، اليوم رانا le 3 اكتوبر، دخلتنا شوية بضاعه، شوية شتوية direct، ما كانش الصيف، ما كانش الناس خلاصو اللي جاو يحوسوا على les soldes منا، كملنا معاهم. دركا دخلنا saison جديدة وكملوا معنا الفيديو، كاين سومه شابه وكاين عفسه جديدة تانيت. Bon، بسم الله، نبداوها بهذه تاع فيستا كلاسيك. فيستا كلاسيك شابه دخلت لنا بصح غير في noir، السمانه الجاية يكونوا فيها واحد 6 ولا 7 les couleurs. فيستا كلاسيك شابه بزاف، تاع وقتها، تاع six boutons، حاجة لا تيتي، و les tailles تاعها من 38 حتى ل 48، فيها من 38 حتى ل 48، و 48 تاع لباسه ماركه. السومه تاعها 250 الف، 250 mille. دوك نوري لهم 48 تاعها وراي حاجه. اي والله، هاي ال 48 تاعها، لباسه حاجة ماركة كاع، شوف تلبس وبلا doublure داخل، la finition مخدومة ما شاء الله، والسومه 250 الف، فيستا كلاسيك 250 mille. Bon، بسم الله، روحوا les gilets. Les gilets كاين هذا الموديل في ال coupé، القماش تاعو تجي brillanté، c'est des tailles standard، les couleurs فيه 6 les couleurs، 6 les couleurs، six couleurs، وكاين طويل تاعو تانيت. Gilet modèle شباب بزاف، حاجة ماركه. Les motifs هذو كاع راهم دخلوا جدد، سلعه جديدة نقية و les modèles ما شاء الله. السومه تاع القصير 230 وطويل 250، هذو في الطويل. وكاين اللي يجي قماش تاعو simple هكذا، وكاين اللي يجي قماش تاعو brillanté. Les brillés كيما هذا قماش تاعو simple في الطويل، à carreaux نص نص. هذا الموديل ماركة لا تشيتش، والسومه 250، طويل 250 والقصير 230 الف، كامل فيهم 6 les couleurs. وهذا القماش جاي brillanté، هذا ال gilet vrai لا تشيتشي، vrai شباب بزاف، و c'est des tailles standard، يلبس من 38، من 38 حتى ل 46، قماش تاعو élastiqué. دوكا خلاص دخلنا في الشتوي، وان شاء الله تحنا الشتاء. ان شاء الله يا ربي. وبرودة خلاص، دوكا وقت الصيف و les vacances. كلش خلاص. بوم بوم خلاص. بوم بوم خلاص، دوكا la reprise. اسلام الله يحفظك خويا، صحيح، بارك الله فيك. هذا القماش تاعو brillanté، avancé تشوف شوية باش يبان. Brillanté، كاين brillanté كاين les brillés كاين لا لا، فيهم 6 les couleurs، six couleurs. وكاين هذا الموديل بالقلمونه ثاني ماركه، هذا ال motif ثاني ضربه ضربه شباب بزاف. Bon، هذه طاحت، خليها هاك. شوف gris marron في البوردو بلا cagoule. دوك نديطايو لكم حبه الاخرى، نديطايوها تشوفوها. كاين في ال marron هذا. المهم les motifs كاع لا تشيتشي، كاع ضربه، كاع شابين ما شاء الله. شوف هذا الموديل كيفاش يجي بلا cagoule بالقلمونه، وجاي طويل لا تشيتشي ماركة، ب les poches من هنايا والعفسه تاعو هنايا ماركة. وكون نروحو les robes هادو، كاين les robes، avancé شوية الحاج، كاين هادو c'est des robes liquettes. Bon، c'est robe حاجة ماركه. Gilet مازال هذيك الموديل، صبرت شوف انا نكملوها بالجيلي هذا نسيتو كاع على بالك. هذاك بلا capuche، هذا sans capuche. والله هذا sans capuche ويجي ماشي كيف كيف، genre هذا يتقفل direct من فوق. هذا deuxième motif، مزيان فكرتني الحاج. راني هنا. والسومه 250 تاع هادو les gilets كاع 250، à part القصير هذاك 230 الف، تسمى يعني السومه ماركة. حنا رانا نديكلاريو السومه على بالنا واش رانا نبيعو واش من السلعة رانا نبيعوها. ايوا هذا تاني ماركة شباب بزاف. وكنوليو للروبا هذيك، هذه روبا قصيرة حاجة شابه بزاف، تجي مع ال genou mini ولا تحت ال genou شوية. المهم les couleurs تاعها كاع شابين شوف، وتجي بالدونتيل كاع هنايا. دوك نخليو حبه الاخرى تشوفوها، كاين noir وكاين ال rouge brique. شوف كيفاش تجي بالدونتيل كاع من هنايا هكا في الصدر تاني هنايا الفوقا، ومن تاني كيف كيف يديها يجيو شوية bombé. المهم موديل شباب شباب بزاف ماركة. دوك نروحو لل liquette هذه، Liquette هذه grande taille standard في الطويل، في الطويلة جاية ب la cagoule تاعها بالقلمونه. السومه 250 الف، 250 mille. Les couleurs فيهم، les modèles كاع هادو فيهم كاع ستة les couleurs، six couleurs، بصح les couleurs شابين. جبنا لكم les couleurs الشابين، c'est des couleurs تاع شتا، des couleurs sombres. والسومه 250 الف هذه، 250. تسمى باين نبداو بالغالي ومن بعد نبداو نهبطو. 250. دوك نروحو les robes هذو. هذو c'est des robes liquettes بالسبته تاعهم، حاجة ماركة لا تشيشي، السبته Gucci، Chanel، élastiqué. شوف simple، les couleurs تاني كيف كيف، فيهم six couleurs، ستة les couleurs. كاين الباج والسومه 230 هذو، 230. هذو c'est des robes liquettes يجيو بالسبته تاعهم، حاجة ماركه، والقماش هاي ال coton Gucci. Voilà، كاين هذا ال motif وكاين هذو les liquettes بال châle. هذو c'est des liquettes يجيو بالشال تاعهم، الشال تاعهم ها يجي rond، تلبس هاك. Liquettes بال châle تاعهم 220، 220. والالوان تاني كيف كيف، فيها ستة les couleurs. كيما هذه هاي رايحة style genre Versace، شوف مطرزه كاع، ومن اللور motif simple ها، ومن اللور تجي simple. والسومه 220، 220 هذه بالشهر، سومه ماركة ولا اروع. بصح رانا هابطين في les prix. درك نقول لكم كاين liquette تاع 180، كاين بزاف صوالح. وكاين وراه هذه تاني كيف كيف، هذا deuxième motif تاع الشال، بصح هذا الشال تاعها يجي différent ماشي كيما الاول. السومه 220، 220. بارطاجيو لنا برك الفيديو و la boutique تاع ماسي. رانا في المركز التجاري المنار في تيبازا. L'adresse دائما نعاودوها نعاودوها، كاين بصح اللي ما يسمعش، كاين اللي ما على بالوش، دائما يكتبونا في les commentaires. رانا في تيبازا centre-ville en face maison jeunes، و la boutique تاعنا جاية في منار 1 au fond على la gauche. المهم كي تدخلي مع الدخلة سقسي la boutique ماسي، يجيبوك حتى لباب الدار. شوف هذه ب les poches من لا تشيتشي، شوف لا غير ماركه. مازال واقيلا موديل واحد هكا بالشال هذا هو. شوف بالشال تاعها موديل ضربه لا تشيتشي، شوف 220، 220. وكاين هذا ال motif ثاني، هذا ثاني motif شباب بزاف، كيف كيف فيهم كاع ستة les couleurs كامل، six couleurs. شوف دقيقة نسيقموها. المهم نتوما ما عليكم غير les commentaires شابين و les partages. الله الله، هادو كاع تجيب الشال تاعهم تاني كيف كيف. والسومه 220، 220. السومه ماركة لا تيتي. شوف هذا الشال تاعو تاني كيفاش يجي، الشال تاعو يجي تاني ماركة. شوف هادو les modèles كاع قوة قوة قوة. دوكا وين نروحو الحاج؟ نبداوها بتاع 180. هادو 180، بصح هادو جايين في ال large، style large عريض بزاف. هادو يلبسو حتى ل 48 كاع plus كاع. وفيهم تاني كيف كيف، فيهم ستة les couleurs. والسومه تاع هادو 180 الف، 180. هادو فيهم 4 motifs تاع 180 الف، فيهم 4 les motifs، وكل motif فيه ستة les couleurs، six couleurs. La qualité ال coton حاجة شابه، ال coton تاعهم يجي خفيف شوية بصح ماركة. شوف هذا ال deuxième motif، هادو style رايحين في ال large. درك نخليو حبه الاخرى نديطايوها تشوفوا شحال راهو يلبس. قماش تاع élastiqué شباب بزاف. شحال الحال الوقت تما؟ شحال؟ 9. نسيو ناكتيفي باش ما نطولش الفيديو، باش يجي خفيف ظريف. راهم يطيحو هنايا. شوف او يلبس، شوف او يلبس ماركة كاع، يلبس مليح. المهم هذو لباسين، parce que كاين اللي يجيو cintrés sur taille، كاين كيما هذو لباسين يلبسوا large. فيهم quatre motifs، هذا ال motif الرابع، لا troisième. هذو troisième motif دايما في ال large، هذو في ال large، هذو يلبسوا grande taille. هذه grande taille جماعة، grande taille تجيهم. هذا arrière يجي هنايا وفي الظهر يجي simple، فيه deux poches. les motifs خيرنا لكم، les motifs شابين، حاجة simple بصح لا تشيتشي vraiment هكا. شوف هنا في اليد كيفاش يجي brillanté هنا في اليد، عنده bande هنايا شاب حتى لتحت، شوف. والقماش هايل حنين بزاف. والسومة 180 mille، 180. وهذا ال motif الثاني، شوف motif هذا ثاني ضربه شباب بزاف يا ودي، الخدمة تاعو لاتشيتي. ومرحبا بكم كامل عند خوكم مازي، ونتهلا فيكم maximum maximum. الله برك. ارواحوا برك، voilà. هادو 180، 180 الف. لا غير عيينا، ما نقدرش même pas نهضروا بزاف كاع باش ما نعيوكمش كاع. كاينه la cape، la cape هادي نسيناها الحاج منا. La cape هادي تاني تشبه بزاف، تلبس grande taille، هادي ماشي غير grande taille، جاية standard بصح تلبس مليحه. و les couleurs تاني فيها six couleurs، جبنا لكم les couleurs شابين في ستة. شو هذه الفا شحال الماركه. والسومه 250 الف هذه la cape، 250 يا دي. les modèles غير جديد، غير ماركه، غير لا تشيشي. شو هذه la cape تلبس vrai، تلبس، شو يجي يديها هكا وتلبس عريضة شابه بزاف. و même la qualité، la qualité حاجة شابه، ال coton حاجة شابه الاستيك، تلبس grande taille حتى 54 ولا plus، المهم تلبس. والسومه تاعها 250 الف. دوك نروحو les vestes jean، كاينه طويلة وكاينه القصيره. هذه في الطويلة جاية فيها deux couleurs، كاينه ال foncé وكاينه ال clair، بصح ما بيناتهمش بزاف. بصح les couleurs هذو شابين، ما جبناش foncé مليح، بصح واحدة foncé عليها على الاخرى. وهذه في القصيره، القصيرة تاني كيف كيف، كاينه clair وكاينه ال foncé. و les tailles من 38، 44، 46. ثم طويلة وقصيره. السومه تاع طويلة 250 والقصيره 180. هذه من 38 ل 44 كيف كيف، même القصيرة 38، même طويلة 38، 44 les tailles. هادو في الجي. دوك نروحو les pulls حاج، جبنا لكم واحد les pulls قصار vrai لا تشيتشي vrai ماركه، فيهم 8 les couleurs. هادو les pulls فيهم 8 les couleurs، les modèles ماركه. والسومه ثاني سومه حاجة شابه بزاف. السطارهم بداو يطيحوا على بالك. وحده هذا ما نقدرش نوريهم هكا، على بالك يطيحوا. شوف pull شباب بزاف في القماش، في ال coton حاجة شابه بزاف. والسومه 150 الف تاع les pulls هذو، 150 الف. هذو col bateau، c'est pour ça يوم يطيحوا في الاخر، هم يطيحوا في ال cintre. هذو لازم نولي cintre كيما هذو الحاج. ولا ما يطيحوا الضخ. هذو ولا ما يطيحوا. هم يطيحوا، لازم نولي cintre كيما هذو الحاج. السومه 150 الف هذو les pulls col bateau، السومه 150. فيهم 4 ولا 5 motifs، لا ما على بالي شحال. المهم دوك نوري لكم. وكل موديل في هذو القصير، كل موديل فيه 8 les couleurs، فيه 8 couleurs. والسومه 150 mille. القماش تاعو coton vrai شباب، حاجة شابه بزاف ماركه. وكاين هذو جايين col V، col V تاني حاجة شابه بزاف. عباك نسينا الشويز هذه نسيناها. ايه معليش خليها في التالي. دوك نجيو ليها. كملوا في ال coton ما تسح. شوف الصناعي يطيح تاع الخير. Oui. شوف كل موديل فيه 8 les couleurs في هذو. والسومه 150 mille، pull هذو 150 mille standard، يتلبس من 36 ل 42، 44 maximum. هذا 36 يلبس. شوف modèle vrai marque، هذا deuxième motif. دوك نروحو troisième. هذا troisième motif كيف كيف، فيه 8 les couleurs. شو الروج تاعو شباب بزاف. والسومه toujours رانا في 150، رانا في 150 mille. اليوم جبنا لكم une variété تاع السلعة، فارينا شوية، جبنا gilet، جبنا les casques، جبنا veste classique. المهم خلطنا كل خطره وكيفاش، ما راناش نبازيو على حاجة واحدة برك. وين كاين l'affaire رانا تماك. 150,000، 150,000. دوكا ال motif التالي كاع، motif الاخر ثاني شباب بزاف. شوف vraie marque، هذا vrai la تيتي، سومو 150، سومة رحا طاحة تيحي. C'est des tailles standard ويبداو من 36 هادو حتى 42، 44 maximum. ورانا عمي. مركز تجاري المنار، تيبازا، centre-ville، la boutique تاع ماسي جاية في rez-de-chaussée au fond à gauche. منار القديم. منار القديم، bien sûr، les anciens. دوكا وين نروحو؟ كاين هادي ال chemise à carreaux، هادي تاني vraie tendance، vraie ضربه، vraie marque. هادي تاني تشبه بزاف. Les tailles تاعها من ال S ل XL، من ال S ل XL، فيها quatre couleurs، كاين bleu وكاين هادي الباج وكاين noir. هذه ال à carreaux تاني vraie tendance. العام اللي فات خدمنا style هذا ال à carreaux بصح ماشي كيما هذا الموديل. هذو les modèles دخلوا جدد، حاجة شابه بزاف و marque. والسومه تاعهم 230، 230، 230 الف. Les modèles قوه، فيها quatre couleurs، quatre couleurs شابين كاع. يوسف، هذا واش كان normalement؟ ما نسينا والو؟ Non. المهم هذا واش كاين. اليوم رانا الحد ياك، le 3 اكتوبر، وغدوه ان شاء الله الاثنين رانا نخدموا من 8 تاع الصباح، من 9 تاع الصباح plutôt، حتى 8 ونص العشيه. ومرحبا بكم والسلام عليكم.